رئيس الجامعه، الساده رؤساء المصالح الخارجيه، الساده كتاب العمل، سيد الوزير نقول سيونس لانه ولات نقول سيونس دابا. سيد الوزير شكر الله في الاول، لو بدلنا باش نرجعوا ليه الشكر كان شهاده انه عاده اللي جرى في الوزاره انه حتى كيدوزوا مشروع الميزانيه باش كينزلوا الواقع عند الجهات باش يقول لهم على الاقل هذه الميزانيه اللي عندنا شكون. هذا خالف العاده، سيد الوزير الحالي خالف العاده، خالف مقترح باقي مقترح ما دوزش الميزانيه ديالو، بدا سيغ دو بي عارف شنو يدير، عارف البرنامج ديالو، جا عندنا يستبع لنا حتى انه في الدفاع ديال الميزانيه ديالو على الاقل يكون عنده واحد النظره لانه شاف بعض الجهات اليوم واخا بدا باكادير ربما حيت كاين رئيس الحكومه اللي في عندنا ولكن ما كاين باس، حنا الثاني ما كاين باس. مرحبا بك سيد الوزير، نتمنى والله هذا استقلنا اشتركنا مع سيد الولي في هذا الميدان. كاين مبادرات جد مهمه اللي درناها جميع وخاصه مع البنك الدولي ومع المشاريع الذاتيه اللي كنشوف وجوه اللي عندهم واحد مجموعه الاشياء اللي غادي تسمعوا. الحمد لله مراكش ارض موجوده لطريقه الاشتغال، هناك مبادرات عده اللي داروا كان تحت اشراف السيد الولي اللي كنشكروا بهذه المناسبه على المجهود اللي كيقدم للجهه. يمكن الا سمعنا من بعد كل نقاش يمكن ندخل من بعد اللي نسمعوا المقترحات ديالهم التوجه ديالهم، خصوصا انه تقدموا بزاف الحوايج. يمكن من بعد وقت غادي نزوروا نشوفوا ديال البنك الدولي. ذلك الجهه بما ان الان اصبح التشغيل والبحث عن فرص الشغل هو اختصاص ذاتي، جهه فيها اختصاصات ذاتيه، فيها اختصاصات المنقوله، فيها اختصاصات المشتركه. واخا الوزراء نتمنوا من الله الحكومه ينزلوا لنا طيله 6 سنوات التوزيع وما بغا يطلق شي حاجه. هذا الشيء اللي كندويو عليه لا تمركز والجهويه طيله 6 سنوات حتى واحد شاد واحد ما بغا يطلق. كان الوحيد وزير الداخليه اللي نفات معاهم اجتماع 3 شهور مع الساده ولا الساده رئيس الجهات باش نحاولوا ننزلوا شي حاجه، ما تنزل والو. نتمنوا من الله ان الحكومه الوزراء يكون عندهم شويه سخاء وتلقوا الجهويه الفهم ديالها. شكرا سيد الوزير، شكرا سيدي. شي شاعر باش كيبغوا ماتيماتيسيان، ماتيماتيسيان كيدير لك العربيه ما كيخصنا نسمعوك. السي رئيس الجامعه كنقول لك بان هذه السنه العام برمجنا 4 مليون ديال الدرهم للتمييز، الطلبه ديال التمييز وغير ديال البحث العلمي. دونك الطلب اللي كنطلب سيدي الوزير حنا كنستمروا فيه هذيك وغنخليوها ان شاء الله طيله هذه المده الانتداب ديالنا 6 سنين. منحه ديال التمييز للطلبه الاساتذه راه تبقى مستمره يمكن نرفعوها. فيما يخص السيد الوزير انا كنستمتع بالخطاب ديالك لانك انت استاذ ولكن ما كتفقش معك في شي حوايج. قلتي كاين 4 الشروط اللي بينهم ان السياسي ما كياخذش القرار حتى كيكون متاكد، بالعكس السياسي هو اللي كياخذ القرار والتقني هو اللي كيحبسو. دابا دغيا انت عطيتينا الحل نكرو دابا ونبداو خدامين. دونك هذا قرار سياسي. دونك اللي غير هو اللي كتاخذ القرار السياسي. سمير راه بالضبط هادشي اللي قلت وليت هادشي هما كيبغوا ياخذوا الربح وراس المال. دونك غنديروا هاد الجهه بوحدنا، غنديرها غادي يعطوها نفس النموذج اللي كاين ديال لا شامبر فرونسيز. سيد الولي راه عندهم ديجا تجربه في هذا سواء في الدار البيضاء ولا في اكادير. حنا غادي نتكلفوا بها كجهه. الارض تم الاقتلاع ديال في المراحل الاخيره، خايا ارض ديال الدوله حتى القيمه اللي شريناها 100 درهم للمتر مربع، بها تقريبا 40 مليون ديال الدرهم موجد الاعتماد ديالها. كذلك وفرنا الاعتماد ديال الشطر الاول اللي هو 90 مليون ديال الدرهم. معنا المنطقه الصناعيه غادي نبداو بها في القريب العاجل. بهذه المناسبه كنعطي نشكر السيد الولي اليد اللي كيعاودنا بزاف باش نخرجوا هذا المشروع الموجود. واخا كل مره كيعيط لي كيقول لي جي باش نبداو المنطقه الصناعيه، انا مره كيعيط لي وحبي هذا الشيء، مره مصيفط هذا الشيء، ولكن صافي دابا غادي نرجع نريح نحطوا هذا الشيء نبداو. دونك المنطقه الصناعيه بدينا فيها البدء ديالها، غيبقى غنديروها مع لا شامبر فرونسيز. من بعد غادي يكون الكراء ويكون بعد الوقع نعطيو تحفيزيين للمنطقه الناس ديال المنطقه الصناعيه الحاليه باش يمكن يتحولوا، اما نديروا بثمن تكلفه ولا ثمن رمزي على الاقل باش نرجعوا للمنطقه الصناعيه اللي كاينه. ولا كان من المشاريع اللي دارت السيده الرئيسه في وزاره النسوان الحمله ديالها واللي كانت كدور على انه المنطقه الصناعيه خصها ترجع، غادي نرجعوا المنطقه الصناعيه. هذا عاد على انه هذه المنطقه الصناعيه الحاليه ترجع في الشكل اللي خصها تكون فيه، على اساس انه حتى نتوما بجانبكم السي برودي يمكن نديروا اجتماع من بعد
لانه تساعدوا جميع كيفاش الناس اللي كاينين عندهم تحيز يدخلوا تما صعيب على انهم انستالي عندهم مشروع ديالهم عندهم الخدامه، ولكن يكون تبادل اللي يمكن نلقاو حلول لهذيك المنطقه الحاليه ماشي ما كتشرفناش، ولكن خصها تبقى الوجه ديال مراكش اللي هو الوجه ديال المغرب كامل. دونك هادو هما ثلاثه الحوايج اللي بغيت نقول ديال الجامعه. تقريبا التكلفه ديال الاكسيد هي 250 مليون ديال الدرهم اللي غتكلفنا المنطقه الصناعيه. هادو المشاريع اللي غنبداو فيها دابا. كذلك نحن هادو واخا ما كاين مقبلين في مراكش على بناء قصر المؤتمرات اللي غادي يكون مقابل فندق سلمان. هنا باقي خصنا سي الوالدين واحد مجموعه المراحل اللي حنا كجهه هي اللي كنا كنقولوا. باقي عندنا مبرد فاخ نقولوا لكم بعد سياسه خصو يقول كل شيء. باقي عندنا مبرد مع السي دي جي سنتين ديال السي دي جي اللي هما شراوه ديال 100 درهم. صحيح انهم جهزوا ولكن بغاو يديروا لنا 550. هذا اللي ما نقولوش، هذا مشروع ديال البلاد وديال المدينه وديال الجهه، لان ما يمكنش مراكش تبقى تستنى السياح ديال السبت والحد. خصها تولي منطقه اللي ديال التظاهرات وديال دابا واحد مجموعه ديال التظاهرات كنفقدوهم لان القدره الاستيعابيه ديال البالي الكونغري اللي كاينه يلاه 2500. على الاقل غتكون تسمى 5000 منطقه قسم المؤتمرات ديال 5000 شخص زائد ديال المعارض اللي غيكونوا مجاورين. شكرا الجهه والثاني اللي نظن السيد السكري وزير الشغل والاقتصاد الاجتماعي والمبادرات كذلك. تم اللقاء اليوم في اطار الجوله التي تقوم بها. قام في امس جوله من جهه اكادير، اليوم جهه مراكش للوقوف على المتدخلين في هذا الميدان. وكان لقاء جيد وجميع المتدخلين عبروا على الحاجيات وشنو مطلوب من الوزاره. وكان رد الوزير على انه التصور ديال الوزاره في هذا الباب طيله هذه السنه على اساس انه قبل عرض، وهذه بادره لها قبل عرض الميزانيه ديالو اللي غتكون في الاسبوع المقبل. نتمنى من الله على ان هذا الشيء اللي تكلم عليه السيد الوزير نشوفوه في السنه المقبله ويتحقق المطلوب من المتدخلين في هذا المجال. شكرا.